هلا حبايبي، حبايبي شلونكم؟ شو اخباركم حبايبي؟ ان شاء الله بخير حبايبي. طبعا جينا بهاي الحلقة تتكلم عن الموبايلات القديمة، طبعا اللي انقرضت هسه، طبعا واتحداكم اذا انتم عندكم منها لحد الان. okay حبايبي، حبايبي لا تنسون الاشتراك بالقناة، تفعيل الجرس وال like على الفيديو. حبايبي الاشتراك مهم حتى يصلكم كل فيديو جديد انزله. حبايبي انا قناتي منوعة، ما بيها شيء خصوصي او ما بيها يعني فيديوهات، انا ما مختص بفيديوهات حبايبي. okay وصلت الفكرة حبايبي؟ نريد نوصل ل1000 مشترك بهاي اليومين او 3. okay حبايبي ما نريد نطول بالمقدمة، ويلا حبايبي خلونا نفوت على الحلقة. النوكيا 1100، هذا طبعا موبايل قديم نزل سنة 2004. وهذا السامسونج 2004، سامسونج طبعا ماركة عالمية حبايبي. طبعا هذا الموبايل السامسونج الثاني هم كان سنة 2004 على 2005. هذا همات سامسونج، طبعا كانت شركة سامسونج شركة كلش ضعيفة حبايبي. وهذا موبايل النوكيا الداس 1100 همات. وهذا موبايل سامسونج FM، كانت شركته كلش قوية. موبايل LG، طبعا الموبايلات اللي انعرضت هسه حبايبي كانت كلش ضعيفة. وهذا الموبايل حبايبي طبعا كانوا يسموه ثعلب الصحراء. وهذا طبعا ماكو واحد ما يعرف الموبايل N73. وهذا الموبايل 3100، طبعا موبايل كان راقي، كان عندي منه انا. هذا هماد، هذا صار بي موقف ويانا اني وشخص كان وياي. هذا الموبايل همات نوكيا، طبعا كان شركة كلش قوية. okay هذا C5، C5 كان موبايل كلش قوي وشركته ناجحة طبعا الى درجة. هذا ما اتذكره والله. okay هذا الموبايل طبعا كان موجود لحد سنة 2000 اتذكره اشتريت منه يمكن 2011 2010. okay موبايل الدمعة، نوكيا دمعة 4000 ويمكن 4400 كان، هذا ما اتذكره. موبايل طابوقة، كان الموبايل الطابوقة كنت كل تقريبا 20 يوم هيك او شهر كنت اروح اشتري له cover جديد من هاي الكفرات. هذا الثاني يشبه الطابوقة بس ما اتذكره. وهذا الموبايل السيمنز، همات موبايل سيمنز هم كان عندي منه. okay وهذا موبايل السيمنز الثاني همات هنا تطور، وطبعا قام يجي منه فصالات وموديلات جدد. وهذا موبايل نوكيا ثلجي كنا نسميه. okay موبايل سوني اريكسون. okay حبايبي، ومثل ما شفتوا طبعا هاي الموبايلات اللي كانت نازله. okay حبايبي، ولهنا طبعا نختم نهاية حلقتنا، واتمنى كل شخص شاف الحلقة عجبته الحلقة. okay حبايبي، مثل ما قلت لكم لا تنسون الاشتراك بالقناة وتفعيل الجرس وال like على الفيديو. حبايبي اللي دا يطب للقناة ما دا يشترك، وهواي اشخاص ما يعرفون يشتركون، اللي ما يعرف يشترك يراسلني، الرابط مال انستا ومال فيسبوك داخل الوصف. okay حبايبي، اي شخص يريد يراسلني او عنده فد معلومة او عنده فيديو مقترح خلي يدز لي اياه. okay حبايبي، واي فكرة تحبون نسويها سويها. okay حبايبي، واي شخص حب هاي الحلقة يكتب لي بالكومنتات جوا.